مرحبا معلم. اهلين. والله جايبين لك هالدولة بدنا نصلحها. شو هاي؟ دولة شو؟ الدولة اللبنانية. ولك شو هيدي؟ اي موديل هيدي؟ موديل 43. قد صرت ماشي فيها؟ صار لها 33 سنة عندي. شو؟ 33 سنة وبعدها ماشي؟ ايه والله. وشو بها هلا؟ والله ما بعرف، عم بتحرتق وتقطش وبتنتع اوقات وبتدخن واوقات بتحمى بالمرة. انه شو فكرك تصلحها؟ ايه والله، عمل لها برنامج اصلاحي، يعني شفت شو ناقصها وقيدتهم على ورقة. فرجيني لشوف. شو من كل عقلك هودي بيتصلحوا كلهم؟ ايه. شو الظاهر عامل فيها شي حادث؟ ضربت ببوسطة بعين الرمانة. خلص خيي، ما بقى تسوى هيدي، انا ما بتفرق معي، بصلح لك اياها، بس بدي تكلفك قد وحدة جديدة ما بين خراطة وحدادة وبويا، بدها نفضة من الاساس، ويمكن تمشي معك شهر وترجع تخرب. بدك نصيحة؟ روح غيرها.